justement شفتك في اجتماع دارت اليافا مع رئيس الحكومة. C'était quoi les sujets au juste? Est-ce que معناها الحكومة ça l'intéresse le projet dans quel sens? Juste في الكولتوريل ولا فما des objectifs أخرين؟ الاجتماع هذاك حب يسمع هو معناها الشباب مهم. شنو ما الافكار نتاعهم، شنو ما المقترحات نتاعهم، شنو رؤيتهم لتونس، شنو هي رؤيتهم لتونس لبرا، رايهم توا في التكنولوجيا معناها لا نيميريزاسيون توا كيفاش نجم تكون. وخللنا لو شون ليبر زاد قال لي حب يقول حاجه يعبر دونك مشينا دون peut-être dans ce sens-là معناها نحن فيك خاطر في التكنولوجيا عندي كاسكيت اخرى زاد مجتمع مدني دونك يعني c'était peut-être juste pour l'écoute des jeunes مش معناها pour proposer quelque chose ولا des projets للدولة ولا حاجة. لا لا سمعونا شنو رايكم، شنو هي مشاكل الشباب، شنو نظرتكم لتونس. هذا هو معناها ما عندهمش فيزيون للرياليتي فيرتوال في تونس بطريقة أو بأخرى. لا ما اعلنش عليها ما الحقيقه. يحبوش يزونترين باغ اكزومبل ما نعرفش كيما قلت لك لي ميدسان الحاكم بوتيتر بحاجه كيما هكا برياليتي اوغمونتي برياليتي فيرتوال اوكي في بالي خاطر كي استدعاكم قلت يمكن il était intéressé للتكنولوجي ان سوا وباش يديفلوبي بها حاجات للدوله معناها ابارامون سيتي جوست. ما كناش الكل من الدومين نتاع التكنولوجيا معناها يافي طبيب، يافي مربي، يافي معناها رؤساء جمعيات في مجتمع مدني. فهمتك معناها ما سيتي كانش ديفيرسيفي. كلها ريونيون تكنولوجيا معناها فهمت. vraiment différents profils. اما الحاجه الباهيه peut-être que معناها c'est important de le noter الحقيقه ما بين الكوميونيتي نتاع لي زونتربرونور توا هكا ولي ستارت ابور وكل شيء معناها فما ان اسبري دونتريد كبير على الاخر معناها on n'est pas du tout dans la compétition معناها فهمت. خاطر الكلنا بالحق الكلنا معناها نخمو كبير وعندنا دي زوبجيكتيف كبار ونفيز معناها حتى على ليشيل انترناسيونال والكل دونك ماناش قاعدين نتعاركوا على دي بتي مارشي ولا شكون باش يخدم مع هذا ولا شكون باش يخدم مع هذاك. دونك الحقيقه حاجه باهيه برشا فما يا بوكو دونتريد ما بين فما اسبري باهي فهمت. فما اسبري حلو برشا بين الكوميونيتي نتاع لي ستارت ابور الدولة قاعدين نشوفوا في قوانين ابارامون باش تتبدل وفما معناها دو فينانسمون كي فا فينير ومعناها حاجات تشجع على انه عبد توا يبو سلونسي في ستارت اب معناها في تونس. والله الحقيقه عندنا كادر مشجع برشا فرانشمون معناها وماشي ويتحسن سورتو بارابور ما نعرفش انا 5 سنين التالي ولا 10 سنين التالي. الحقيقه عندنا ايكو سيستيم كي تري ريش. انا شوف قداش عندك من انكوباتور، شوف قداش عندك من كوركينغ سبيس، شوف قداش عندك معناها هذوما لي معناها سو كي فينانس لي انفستيسور هاو لي بزنس انجلز وهاو اللي يحطوا معناها في الايديشن وهاو اللي يحطوا في الاكسلريشن وهاو اللي يحطوا معناها فريمون فما un écosystème باهي برشا que ce soit en termes de معناها de financement والا en termes de formation et d'accompagnement. Justement, ouais. vas-y كمل ça. حبيت تقول حتى لو كادر ليغال دونك توا بستارت اب اكت الحقيقه ستارت اب اكت معناها فرانشمون ثوره معناها في عالم لي ستارت اب معناها ودايوغ سي ان اكزومبل ولاو برشا يحبوا يتبعوه. اللي يخدموا على ستارت اب اكت معناها يسون انفيتي بارتو في العالم باش يفسروا لهم كيفاش عملوه وشنو هما لي زافونتاج نتاعو. فيت في كتنجم ستارت اب اكت اللي يسمع يعني. سامحني كنت تفسر لنا انت كان تنجم معناها فيت في ستارت اب اكت للعباد اللي تسمع. ستارت اب اكت ان فيت هو معناها قانون فيه مجموعه من التحفيزات معناها باش تحل شركه والا كان حليتها باش تردها ستارت اب. ان فيت شنو تعمل انت تاخذ سي ان لابيل هو معناها تحل شركه عادي معناها وتصب اون دوموند عندك اون سيل بلاتفورم تصب دوموند نتاعك وفما ان كوليج معناها فما اون ايكيب تجتمع وتقول هذايا الى لو بوتنسيال دون ستارت اب دونك باش نعطيوه مجموعه من الامتيازات. والامتيازات هذيا الحقيقه مهمه برشا. مثلا كان انت ديجا مثلا تخدم عند الدوله عندك الحق في عام معناها تخرج من خدمتك تقعد تستنى فيك وشهريتك معناها تقعد ماشيه ان سيغتان نيفو وتنجم تو ديفلوب البروجي نتاعك حتى ولو تخدم في البريفي. سامحني. نعم حتى ولو تخدم في البريفي.
في البريفي سي اون اكور avec le boss نتاعك bien sûr البريفي هذاك سي بلو كومبليكي اوكي باهي. كيف كانك سيء تلانسيت وحليت الشركه وكل شيء عندك الحق في بوتيت بورس معناها عندك شهريه من عند الدوله ما تخلصش ان اس اس ما تخلصش امبو بوندون 8 سنين معناها عندك 8 سنين عندك ديزافونتاج فينانسي كبار برشا كيف يعاونوك في توسكي بروفي كان عندك ان بروفي معناها على ليشيل انترناسيونال تحب تصب ويعاونوك فينانسيرمون فيه برشا معناها لي زانسيتاسيون فينانسيير معناها كبار برشا كيف فما ان فون توا le fonds ANAVA هذايا c'est un grand fonds qui va être mis à la disposition des startups معناها justement pour pouvoir faire des levées de fonds. سي بيان. وبالنسبه للوفي دو فون جوستومون معناها جيماجين مش كانت الدوله سيت ان كود بوس هذا اللي عطاته ما تخلصش شامبو وكل. سينو اسكو ساهل في تونس باش تمشي لانفستيسور وتقنعوا بفكره ولا سي تري ديفيسيل؟ بون سهل نو الحقيقه معناها عارف ما بيان سور فما حد شيء سهل هو مي لا ماهوش سهل اما عندك لشكون تمشي ديجا هذيك الحاجه الباهيه فهمت معناها ديجا فما عباد هذه خدمتهم معناتها دونك تنجم تمشي للعباد وتلقى سوتيان كان عندك حاجه ان بروجي كي وتنجم تقنع به وهي باقي ترجع قوه لونتربرونور راهو ديما الانفستيسمون كيما يقولوها هما ils investissent في l'entrepreneur ils n'investissent pas في الفكره خاطر الافكار برشا افكار اما من بعد الصعوبه الكل في الميزون اوف وهذه قوه لونتربرونور دونك فما شكون تمشي فما معناها برشا الشركات قاعدين يعملوا في دي لوفي فون حلوين برشا فما اللي قاعدين يعملوا في دي لوفي في تونس ويعملوا دي لوفي لبرا دونك فما دي بوسيبيليتي الحقيقه معناها قاعدين نشوفوا فيهم معناها هذا ماهوش كلام هذا بتاتر كان تدخلوا على EOT.tn Entrepreneurs of Tunisia EOT.tn تلقاو معناها tous les incubateurs و tous les investisseurs ويعملوا حتى فما كارتوغرافي نتاع les startups qui ont levé de l'argent كل عام يقول لك هاهما les startups qui ont levé de l'argent وهاو كل واحده قداش على لوفي دونك فما برشا عباد قاعدين يعملوا في حاجات في تونس ولات معناها اوني بوسي ولات على امريكان معناها سافا والله فما ايمان باللي ستارت اب فما ايمان باللي جون فما ايمان بالتكنولوجيا فما الحقيقه فما العباد اللي موجودين توا قاعدين يشجعوا برشا الحقيقه فهمت